السلام عليكم. عليكم السلام. السلام ورحمة الله. عباس هاشم. عباس، عباس. عباس هاشم، شلونك عباس؟ شلونك استاذ محمد؟ شلونك انت؟ انا عندي زين. بقلبي. عباس، احنا شايفينك بالموبايلات. بالموبايلات، بالتلفزيون، بالانترنت، على كل شيء اشتغل. زين، انت ايش تشتغل؟ شاعر، مطرب؟ لا، مطرب. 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 مطرب عن الطعام. كيف استاذ؟ ممتاز. مطرب كوميدي، فن. عبالنا مطرب عن طعام. عباس، راح سمعنا. سمعكم موال. ايه. وما بي اعوفن هلي. هاي يعني لانه مثلا الحان استاذ محسن؟ نعم. يعني لأن هي انت, حلوة. انت محضرها لان هي الحان استاذ محسن؟ نعم، هي حلوه، واستاذ محسن يعني يشرح شيء ويسمعها من يقول حلوة هي. مو ترى صعبة ترى عليك. ترى اذا ما غنيتها شيلك عاد شو. لا، انا شيء ثقيل احسن عليه. يلا يلا، توكل على الله. يلا غني. من يوم، من يوم، من يوم، من يوم، من يوم، من يوم ما سافرت قلبي اخذته وياك وياك وياك، هم زين اخذته ورحت، ما يرهم بلياك بلياك. لا اقدر انا اجي، لا اقدر انا انساك، حسيت عيني لطفت من قلت لك الله وياك. هلا يا يبا، يا يبا، يا يبا، ما بي عوفن هلي ولا بي عوف هواي، ولا بي عوفن هلي ولا بي عوف هواي، وقلبي نسيته نا يا ولي دوري وياي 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 وياي، وقلبي نسيته نا يا ولي دوري وياي، وبس ولعانا ومشاو وحق العرفنا تزعر ولا تنطفي. عباس، عباس، انت اصلا اخذتها طبقه عالية عليك، فهسه صارت طبقه عالية، شو لك بالبلاوي؟ صار يبيها صعبة مثلي. عباس، سمعني شيء، نسمع يقولون عنك تتقلد اصوات، صح؟ نعم، هذا اصوات، وعندي بعدها اغنية غيرها. شو؟ يا أغنية. عندي اغنية سرعة الناصري. الالات الموسيقيه. لا لا، احنا نريد نسمع الاصوات، المن تغني بالاصوات؟ المطربين؟ إيه. والله استاذ مو جملة هواي. يلا سمعنا واحد احنا منهم. نريد بالمفرد، ما نريد بالجمله. نعم استاذ هيثم يوسف. لا صلاح البحر. انا اريد اسمع شيء الاستاذ نسيم عوده. اي نعم. يلا خلينا نسمع. دين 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 دين، لا جيا لا جا ما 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 ترن، لا جيا حبيبي، انا افرش لك طريقك ورد وريد، افرش لي ما ما ماك، افرش لك حبيبي، انا حميدي يا هذا بحلو المعالي. يلا عباس، سمعني سمعني، اريد اسمع الصلاح البحر. ويل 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 الدهر يا لاز بضلوعي، ولا ابني ولا ابني ولا ابني، واخوي ما حضر ضيم ضيم، الغالي جانا اليوم حير شاقلنا. عباس، اريد تسمعني اغنية الكاظم الساهر بها السكسفون. ايه تمام. يلا اريد اسمع السكسفون. عباس، هاي شنو؟ هاي شنو؟ سكسفون، أستاذ. لا، الثانية. ويا الفرقة الفرقة الكل. ايه، العدة. اللي يسوون اللزمات. ايه. يلا. كمان. هاي شنو؟ هاي شنو؟ كمان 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 كمان. زين. هاي جوقت مزاجين هدت المطبخ يا نعم محمد. استاذ، نعم استاذ. يلا سمعنا الاغنية، سمعناها. رعد ناصري. رعد الناصري؟ نعم، أستاذ. يلا نسمع. رعد. دمع بعيوني باقو المن ابكي. لا، دقيقه، قدام الموال سوي لنا اياها. موال صار؟ اي، مال هاي الاغنية هذه. موال على هاي. يا ويلي يا ويلي يا ويلي. الله، حلو. بين علينا، بين علينا الكبر ونترس راسي شيء، بين علينا الكبر وانترس راسي شيب. انا يا دنيا والله تعبت، صغير انا وشيبت، يا دمع بعيون باقو المن ابكي، كلامه هواي عنده ويا ما نحكي. قعدنا هنا وهنا بكينا دموعنا، قعدنا هنا وهنا بكينا دموعنا. هلو حيد يدني ومن اخذتي، دمع بعيون باقي المن ابكي. حلو. دمع بس يا دمع من عين الصبح. عباس، شلون اليوم؟ بس نسمع بعد سعد الحلي ذا. حلو، لا، بس قبل سعد. دبر السعدي لو لا؟ قبل سعد، قبل سعد الحلي هذا. صبغ مالك نمره ايش قد ما راسك؟ والله بعلم حال زين، متوسط. مين من الشورجه الصبغ هذا مالتك تاخذه؟ نعم استاذ. الصبغ من الشورجه؟ يلا اسمع. زين، بعد المن تقلد من الأطفال؟ براحتكم، هيثم يوسف، صباح الخياط، غزلان. اي، نريد نسمع غزلان. غزلان؟ إيه. صح استاذ. أوصيك بيلوم التت، أوصيك بيلوم التت، بين الضلوع تفني، ما اريد غيرك بالغسل، بدموعك تغسل. الله، جميل جميل جميل. حبيبي. احسنت. أستاذ. احسنت. احسنت. حبيبي، يلا. هيثم يوسف، زين. ها استاذ؟ هيثم. صح. يلا. تن حبيبي ما اقدر انا انساه، والله فتحمل بلياك، عمري القضاء بس اطلب رضاك، عمري خلص وين انا القاه؟ وين وين؟ احسنت. مبروك عليك، مبروك. عباس. شكراً. اذا عباس. هيأنا لك، اذا يسمحوا لي الاساتذه، اذا هيأنا لك نص من اللوج نعم استاذ. وتشتغل هذا اللون. هذا اللون طبعا تقريبا اختفى عندنا بالعراق، يعني لون من الوان الغناء العراقي. هيأنا لك نص ولحن لك. تغنيه؟ ان شاء الله. يعني ناخذ لنا في الظاهرة او نوع من انواع الظواهر المدانه الان بالمجتمع. نعم استاذ. نشخصها ونكتب عليها نص حلو ويلحن وتغني. جاهزين بدون إن شاء بروفة. الله. ان شاء الله. لا، هو هذا ممنونين من أحسن, عندك. احسن خط هذا خط يسكر. رائع وسلكه ممتاز جدا. يا والي يا والي يا والي يا والي يا والي يا والي يا والي، أنا روح ابتعد مني ومنك أنا مقهور، يا عذبت حالي حالي ورحت خليت دمي يفور. لا تفرح وتبتسم، لا يا مغرور، انا لو دارت علي لابد عليك الذور. يا مذلون ايش بقى بعمري هو غيري ليلة الحصر، وجسمي عايش ببغداد، روحي ساكن البصرة، يا مذلونة. شكرا. هاي القفلة، هاي القفلة. شكرا عباس. اي، شكرا عباس. وذلت النجوم.